Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue dans ma chaîne Français avec Zineb. Aujourd'hui, on va apprendre une nouvelle leçon, les membres de la famille. أهلا وسهلا أصدقائي، أتمنى أن تكونوا بألف خير. مرحبا بكم في درس جديد من دروس تعلم اللغة الفرنسية. اليوم سنتعرف على مفردات جديدة، ودرس اليوم هو عن أفراد الأسرة أو العائلة. قبل بدء المرجو الضغط على زر سابوني أو زر الاشتراك، وأيضا تفعيل الجرس. درس اليوم هو درس مهم جدا، وأيضا سنقوم بإجابة على تمرين بسيط من أجل الاستفادة أيضا، ولنتدرب على هذه المفردات الجديدة. هيا لنبدأ هذا الدرس. La mère. La mère يمكن أيضا مناداتها بمامون، مامون، أو بصيغة العامية ممكن أن ننادي الأم بماما، ماما. الأب le père، le père، وبصيغة العامية familial بابا، بابا. إذا كنا نريد أن نتكلم عن الأم والأب في جملة واحدة، la mère et le père، فنقول إذا كنا نريد أن نجمعهم في جملة واحدة فنقول les parents، الأبوين، les parents. الابن le fils، le fils. في كلمة le fils لا تنطق لا lettre L، ننطق فقط FIS، le fils. البنت la fille، la fille. عندما تكون لدينا لا lettre double L، لا lettre L مرتين، تنطق على صوت ياء، la fille، la fille. الأبناء أو الأطفال هم les enfants. يعني إذا كنا نريد في جملة أن نقول mon fils et ma fille، مثلا ابني وابنتي هم أبنائي، فنقول mon fils et ma fille. نقول mes enfants أو les enfants، les enfants. الأخ le frère، le frère بصيغة العامية. يعني إذا كنت مع صديقك، صديق مقرب أو أخوك، فتريد مثلا أن تناديه، ممكن أن تناديه فخيرو، فخيرو بصيغة العامية، لكن لا نكتب كلمة فخيرو في درس أو في امتحان، أو هي فقط تبقى يعني بطريقة، يعني بصيغة عامية فقط، فخيرو. الأخت la sœur، la sœur. في كلمة sœur نرى O و E و U، فتنطق sœur. يمكن أن نقول للأخت sœur، أو ممكن أن نناديها بصيغة العامية sœurette، sœurette. sœurette هي مثلا نقول أختي الصغيرة sœurette، كتدليع لكلمة الأخت. بالنسبة للفرنسيين والبلجيكيين في الصيغة العامية يقولون سافا فخيرو، سافا سوريت. يعني مثلا هي تصغير لكلمة أخي وأختي. الجد le grand-père، le grand-père. كنا قد رأينا أن الأب هو le père، فنضيف كلمة grand كبير، le grand-père. إذا أردنا أن نترجمها بالترجمة الحرفية فهذا يعني الأب الكبير. فجد مثلا الجد le grand-père، وأيضا ممكن أن نناديه فقط ب grand-pa، grand-pa. الجدة la grand-mère، la grand-mère. هي مثل le grand-père، مثل الجد. la grand-mère نضيف كلمة grand على mère،
مثلا نقول لا grand-mère، أو ممكن أيضا بالصيغة العامية نقول grand-ma، ننادي جدتنا بgrand-ma، أو البعض يحب أن يناديها بمامي، مامي. إذا أردنا أن نقول le grand-père et la grand-mère يعني les grands-parents، الأجداد، les grands-parents. مثلا إذا أردت أن أقول لقد ذهبت عند جدي وجدتي أو عند أجدادي، فأقول j'ai parti chez mes grands-parents، mes grands-parents. يعني لا أقول j'ai parti chez ma grand-mère et mon grand-père فأجمع بينهم وأقول mes grands-parents، mes grands-parents. الحفيد le petit-fils، le petit-fils. le fils هو الابن، فنضيف كلمة le petit الصغير فنقول le petit-fils. مثل إذا أردنا أن نترجمها الترجمة الحرفية هي الابن الصغير، فالحفيد هو le petit-fils. الحفيدة la petite fille، la petite fille. الأحفاد يعني هما جمع le petit-fils و la petite fille، les petits-enfants، les petits-enfants، les petits-enfants. بالنسبة لمفرد الزوج le mari، le mari، أو أيضا ممكن أن نقول l'époux، l'époux بدون نطق حرف la lettre X، l'époux. يعني ممكن أن نقول mon mari زوجي، أو mon époux زوجي، هي أيضا مثل لها نفس المعنى. الزوجة la femme، la femme. ممكن كما قلنا أن الزوج هو le mari، يعني الزوجة la mariée، فيستحسن أن نقول la femme. إذا جاء شخص يريد أن يقول هاتي زوجتي c'est ma femme، c'est ma femme. أو ممكن أن يقول c'est mon épouse، c'est mon épouse. la féminine de l'époux مؤنث l'époux هي l'épouse. أضفنا le coordonnée E، أضفنا الحرف E إلى كلمة l'époux فتغيرت la lettre X إلى S، فأصبحت مؤنث كلمة l'époux هي épouse، épouse. le beau-père، le beau-père. الأب هو le père، فأضفنا كلمة beau. beau باللغة العربية هي جميل، شخص جميل أو شيء جميل. le beau-père إذا أردنا أن نترجمها الترجمة الحرفية الأب الجميل. أما بالنسبة لمعنى كلمة le beau-père فلها معنان، هو الحما. الحما هو أبو الزوج، حماك أبو زوجك مثلا. وله أيضا معنى آخر في اللغة الفرنسية زوج الأم، زوج أمك. إذا مثلا أمك تزوجت بعد أبوك فنقول le beau-père يمكن أن ينادى به أبو الزوج وأيضا زوج الأم، لأن عندما نقول مثلا le mari de ma mère زوج أمي فهي تأتي ليست يعني بصيغة جيدة، فنقول mon beau-père، mon beau-père. نفس الشيء بالنسبة ل la belle-mère، la belle-mère. كلمة belle هي جميلة، فلا belle-mère في اللغة الفرنسية la belle-mère تنطق لشخصين، الحماة أم الزوج وأيضا زوجة الأب. la belle-mère أم الزوج أو أم الزوجة وزوجة الأب.
إذا أبوك تزوج بعد أمك فيمكن أن تنادي زوجة الأب ما بيل مير أو juste la femme de mon père، لكن لا تكون يعني بطريقة جيدة. يستحسن أن نقول ما بيل مير أو la belle mère. إذن والدين الزوج، أب وأم الزوج، ينادان ب les beaux-parents. les beaux-parents. le beau-fils. le beau-fils. le beau-fils هو أيضا ممكن أن ينادى لشخصين. أولا ابن الزوج أو ابن الزوجة. في اللغة العربية يقال ابن الزوج أو ابن الزوجة هو الربيب. وأيضا يمكن أن ينادى إلى زوج البنت، يعني النسيب. زوج البنت ممكن أن تناديه ب mon beau-fils أو le beau-fils. ينادان إلى شخصين. أيضا بالنسبة لمصطلح la belle-fille، le terme la belle-fille ينادى إلى شخصين، ابنة الزوج أو ابنة الزوجة la belle-fille، وأيضا ينادى إلى زوجة الابن. مثلا ابنك متزوج فتنادين زوجته ب ma belle-fille أو la belle-fille. le beau-frère. le beau-frère وهو أخ الزوج أو أخ الزوجة. le frère هو الأخ، إذا أضفنا le beau-frère هو أخ الزوجة أو أخ الزوج. أيضا la belle-sœur مثل le beau-frère، تنادى إلى أخت الزوج أو أخت الزوجة. في اللغة العربية نقول عمي، خالي، العم والخال. في اللغة الفرنسية هناك مفرد واحد، ترم واحد لقرابة العم أو الخال، هو لونكل. لونكل. لونكل يمكن أن تنادي عمك وخالك ب mon oncle. mon oncle. أيضا بالنسبة للعمة والخالة، العمة والخالة تنادى ب la tante. la tante. وبنفس الشكل بالنسبة لأبناء العم وأبناء الخال وأبناء العمة وأبناء الخالة، مثلا ابن عمي وابن خالي وابن عمتي وابن خالتي. في اللغة الفرنسية نقول le cousin. le cousin. وبنفس الشيء بالنسبة لابنة العم وابنة الخال وابنة العمة وابنة الخالة فنقول la cousine. la cousine. la cousine هي le féminin ديال le cousin. مؤنث كلمة le cousin. la cousine. la cousine et le cousin تنطق على أبناء وبنات العم والعمة. إذن les cousins. le cousin et la cousine جمعهم هو كلمة مفرد les cousins. les cousins فتنطق لأبناء العم وأبناء الخالة، بنات العم، بنات الخالة. le neveu. le neveu. le neveu هو ابن الأخ أو ابن الأخت. le neveu. le neveu. la nièce. la nièce. la nièce. la nièce هي بنت الأخ أو بنت الأخت. بنت الأخ أو بنت الأخت. طبعا المفردات هي بالنسبة للغة الفرنسية هي بسيطة جدا، لأن رغم كثرتها إلا أنها بسيطة إذا راجعتم الدرس جيدا وحفظتم كل مفرد تحفظونه جيدا، ستكون النتيجة سهلة جدا. الآن لنمر إلى تمرين قمت بتحضيره لكم لنراجعه معا.
إذا لنجيب معا على هذا التمرين. هذا التمرين هو بمثابة مراجعة لدرس اليوم، درس تعرف على أفراد الأسرة. complétez cet exercice. لنقرأ الأسئلة. le mari de ma tante. هذا التمرين هو مثلا يقول مثلا هنا مثلا cet exemple c'est le mari de ma tante، يعني زوج خالتي أو زوج عمتي، من يكون مثلا le mari de ma tante est، ولنجيب. ثانيا la nièce de ma mère est، la femme de mon frère est، le fils de mon père est، la fille de ma mère et du second mari de ma mère est. إذن le mari de ma tante زوج عمتي أو زوج خالتي هو عمي أو خالي مثلا mon oncle. mon oncle. سنتعرف في دروس مقبلة على mon et ton et son. ثانيا la nièce de ma mère et la nièce de ma mère ابنة أخت أو ابنة أخ والدتي. ابنة أخت أو ابنة أخ والدتي هي بنت خالي أو بنت خالتي أو بنت عمي أو بنت عمتي، هي ma cousine. ma cousine. ma cousine. la femme de mon frère. la femme de mon frère زوجة أخي. زوجة أخي هي، أتمنى أن تجيبوا، أن تكون إجابتكم صحيحة، ma belle. حسن جدا، ma belle sœur. ma belle sœur. السؤال الرابع le fils de mon père. le fils de mon père ابن أبي. ابن أبي. ابن أبي هو أخي، mon frère. mon frère. سؤال سهل أليس كذلك؟ سهل، mon frère. هذه صعبة. la fille de ma mère ابنة، la fille de ma mère ابنة أمي et du second ثاني second mari ثاني زوج ثاني de ma mère، يعني ابنة أمي ولكن ليست ابنة أبي، ابنة أمي وابنة ابنة أمي من زوج ثاني، هي أختي غير شقيقة، وهو هذا الترم هو ma demi-sœur. ma demi-sœur يعني نصف أخت أو أخت غير شقيقة. ma demi هي نصف باللغة العربية. demi-sœur. ma demi-sœur. سادسا le mari de la mère de mon père. le mari الزوج، la mère الأم، mon père أبي. عندما نعوض مكان كلمة le l'article le mon يعني أبي. إذن زوج أم أبي. أم أبي هي جدتي وزوجها هو جدي، يعني mon grand-père. le mari de la mère de mon père est mon grand-père. mon grand-père.
سابعا les fils الأبناء de ma fille. أبناء ابنتي هم أحفادي. أبناء ابنتي هم أحفادي. les fils de ma fille. mes petits هم أحفادي sont mes petits enfants. mes petits enfants. جواب صحيح بالنسبة للذين أجابوا صحيح. ثامنا les parents آباء de mon époux. les parents de mon époux أو mon épouse يعني آباء زوجي أو زوجتي يعني حماي وحماتي يعني هم mes beaux-parents. mes beaux-parents. mes beaux avec X, la lettre X. mes beaux-parents. beau avec X هي جمع كلمة beau معناه جميل. تاسعا ma belle-fille peut être appelée également يعني le terme أو مفرد belle-fille ممكن أيضا أن يقال بصيغة أخرى. ما هي؟ belle-fille هي مثلا زوجة ابني. ممكن أن تقال أيضا زوجة ابني أو ابنة زوجي مثلا. فما belle-fille هي مثلا peut-être la femme de mon fils أو مثلا la fille de mon mari. la fille de mon mari. صحيح بالنسبة للذين أجابوا إجابة صحيحة. أيضا بنفس الشكل ل mon beau-fils. mon beau-fils هو مثلا زوج ابنتي le mari de ma fille أو مثلا ابن زوجي le fils de mon mari. فهنا يمكن أن تجيب بشكلين le fils de mon mari ابن زوجي أو مثلا زوج ابنتي le mari de ma fille كما تحبون. le mari de ma fille. de ma fille. عفوا. إذن كان هذا هو درسنا اليوم، درس التعرف على مفردات العائلة، أفراد العائلة. أتمنى أن ينال إعجابكم. لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك، وأيضا أن تشاركوا هذا الدرس والتمرين مع أصدقائكم من أجل أن تعم الفائدة. إذا كان هناك لبس أو أي مشكل في الدرس يمكن أن تسألوني أو أي شيء. لا تنسوا الضغط على زر الاشتراك كما قلت، وإلى اللقاء إلى درس آخر.